المؤتمر الصحفي لمستر كولر بعد المباراة، ماذا قال مستر كولر بعد تعادل النادي الأهلي مع الاتحاد السكندري؟ Wir haben aber trotzdem Möglichkeiten gehabt und haben Elfmeter noch zusätzlich verschossen. Die zweite Halbzeit war besser, da waren wir aggressiv, haben wir mehr Druck gemacht, mehr nach vorne gespielt und auch mehrere Möglichkeiten rausgespielt. Dann mit dem Elfmeter-Tor konnten wir in Führung gehen und ja, am Schluss haben wir natürlich völlig unnötig, machen Fehler in der Defensive, bringen den Ball nicht weg, können die Flanke nicht blockieren, stehen im Zentrum nicht gut und so kann der Gegner dann mit einer Torschance dann das Spiel noch unentschieden gestanden. خلقنا فرص كتير ولكن سوء استخدام الفرص كان مشكلة بالنسبة لنا. كانت الشراسة في إنهاء الفرص مش موجودة تماما. جالنا بنالتي وللأسف احنا ضيعناه. الشوط الثاني لعبنا أحسن، لعبنا قدام، خلقنا فرص وجبنا جون من بنالتي كمان. وكنا ماشيين كويس ولكن غلطنا في الدفاع غلطه، ما كناش واقفين كويس، ما عملناش بلوك للكوره اللي اتعملت العرضيه، ما احنا كنا متفقين مع اللعيبه على كده. الخصم بتاعنا كان جات له هي فرصه واستغلها ونتيجه كده ان احنا طلعنا من الماتش تعادل. نفراجة هو ما فهمش السؤال. ليه مستر كولر بالتمالي بيتاخر في التغييرات؟ واروم بيكسل دوس شبيت على طول بينزل في الدقيقه 80 عند 80 مينوت في 85 مينوت. Ich habe früher gewechselt. Warum soll ich früher wechseln? Wir haben 1-0 geführt, wir hatten das Spiel im Griff und es war nicht nötig zu wechseln. احنا انا مش على طول بغير في متاخر، الكلام ده مش صحيح. احنا كنا متقدمين بجون وكنا بنلعب كويس، ما كانش في داعي خالص ان احنا نغير في الماتش ده، وعشان كده ما غيرتش الماتش ده بدري. لاحظ كل مباراه يديش بيل ان دي اخت في المنوتن ديكسيل تو ديس است بي يعني جابون هايت فور ديك برضه. يا ستيمت اوت نيشت اند Ich kann ja das nächste Mal dann mir runterrufen und kann sagen, wann ich wechseln soll. Also warum? Das ist meine Aufgabe und ja. Und ich muss ja das Spiel lesen, ich muss nicht irgendwie sagen, okay, jetzt machen wir da den und den Wechsel noch. Ja, wenn es nötig ist, okay, dann wechseln wir. Sonst nicht einfach nur, damit er zufrieden ist, dass ich Spieler ausgewechselt habe. الكلام ده برضو مش صحيح. المره الجايه ممكن انادل حضرتك قبل ما اجي اغير وانت تقول لي اغير امتى. طبعا ده من اختصاصاتي ان انا واجبي ان انا اشوف الماتش واقراه كويس واشوف امتى الضروره موجوده ان انا اغير وبعدين بغير، وقبل كده ما بغيرش. وهو راضي عن مباراه النهارده في الاهلي؟ بس دو سفريد المد مش بيل هايت. لا انا مش سعيد تماما لان احنا ما كسبناش وعشان كده ما فيش داعي للسعاده. كان عندنا خلقنا فرص كتير جدا ان احنا ننهي الماتش ولكن للاسف ما عملناش كده. شكرا كده. فيلين دانك.